بالنسبه لمباراه الوداد والاهلي، ملعب مركب محمد الخامس بمدينه كازابلانكا. المباراه بتاعه الاياب ما بين الوداد والنادي الاهلي. المباراه الاولى خلصت، انتهت 2-1 لصالح النادي الاهلي، نتيجه الى حد ما منطقيه بالنسبه للوداد ونتيجه غير جيده بالنسبه للنادي الاهلي. جمهور الاهلي كان يتمنى 2-0 لصالح الاهلي علشان يروح ويضمن نفس مباراه الرجاء. مع اختلاف المنافس، الوداد يمكن اقوى بكتير جدا، اقوى على المستوى الدفاعي، اقوى على لعيبه نص الملعب، ولكن هجوميا مش بنفس القوه اللي كانت موجوده عند سان داونز. هشوف وضع النادي الاهلي عنده سيناريوهات كتيره جدا. اولا ينسى نتيجه المباراه اللي فاتت خالص، على كولر نسيان مباراه الذهاب ال 2-1، على كولر يخرج لعيبته خالص من الضغط العصبي اللي كان موجود من الحكم الليبي نتيجه المباراه، المستوى السيء لبعض اللعيبه، غير ان في نقطه مهمه جدا لم يفتن لها كولر، وهي ان الاثنين لعيبه بتوع الارتكاز حمدي فتحي ومروان عطيه عندهم انذار وكانوا خايفين المباراه اللي جايه، وكان مأثر عليهم بشكل سلبي وكان المفروض التغيير. فكل ده لازم يخرج منه مارسيل كولر. اثنين، لازم النادي الاهلي كجهاز اداري وجهاز فني ومجموعه لعيبه ما لهمش علاقه لا بالجمهور ولا بما يحدث خارج الملعب، لان دي نقطه دايما بتحصل مع الكره المصريه، وهي التاثير السلبي اللي على اللعيبه. زي ما حصل في مباراه الفاينل السنه اللي فاتت، انشغلنا بامور كتيره جدا وسيبنا النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي امام جمهور صعب وقوي جدا جدا ومحب وعاشق لنادي الوداد. ثلاثة، خبره لعيبه النادي الاهلي في التمرس الموسم الماضي في الفاينل 2-0 وهو رايح السنه دي كسبان على الاقل وعنده هدف يتوج بيه، فالامر يكون مختلف. عشان كده ما تركنش عند الجمهور، حط في ودانك قطن واشتغل على المباراه والعب على 90 دقيقه. 4، وده من اهم النقاط، الوداد هيختلف. ال 4-1 اللي كان بيلعب بيها في مباراه النادي الاهلي كتامين دفاع بيحيى جبران وحيمود ورضا جعدي، عفوا مش حيمود، جلال الدودي. حيمود هيرجع لانه كان عامل الزايده وده مهم جدا في نص الملعب. ال 4-1 دي مش هتتغير. الوداد مطالب باحراز هدف، الوداد مطالب انه يعدل على النادي الاهلي، هذا في مصلحه النادي الاهلي، انه يلعب بشكل متوازن عند بيرسي تاو، عند كهربا، وعند كمان حسين الشحات. وجهه نظري ان الاهلي لازم يفاجئ الوداد شويه. الوداد هيسيب مساحات كتيره جدا، الوداد يعتقد ان النادي الاهلي يلعب على الهجمه المرتده. انا اتمنى ان الاهلي ربع ساعه ونص ساعه الاولى لو احرز هدف هيتعب كتير جدا نادي الوداد، وخاصه ان عنده الامكانيات اللي تساعده في احراز هدف. لعيبه نص الملعب عليهم دور كبير جدا في التوازن ما بين الاربعه مدافعين مع 3 لعيبه نص الملعب على 3 الاماميين. الاهم هو دور معلول ومحمد هاني، عليهم عدم الانجراف في الناحيه الهجوميه. الاهلي كسبان 2-1 والاهلي متقدم على الوداد، الاهلي عكس المباراه السابقه بتاعه الفاينل اللي كانت موجوده الموسم الماضي. كل ده بيساعد النادي الاهلي على الاتزان. الدور الاكبر على مارسيل كولر، الدور الاكبر على ان مارسيل كولر يشتغل اكتر على عمليه الضغط على فرقه الوداد. احراز هدف في الربع ساعه الاولى ممكن تكون في صالح النادي الاهلي. انا كمصري وكمحب للنادي الاهلي وكاعلامي مصري اتمنى من كل قلبي النادي الاهلي يكون هو بطل النسخه ال11. بطوله مش صعبه، بطوله على طبق من فضه موجوده بالنسبه للاهلي، مش تخليف الوداد. الوداد من احسن فرق القاره، من احسن فرق المغرب، فرقه ممتازه جدا. فاندن بروك اللي هو المدير الفني بالنسبه للوداد عمل تركيبه ممتازه جدا، ولكن عندهم مشكله معروفه بالنسبه للجهاز الفني، وهي الشكل الامامي وخط الهجوم. ما تديش فرصه للوداد يخش في الجيم، اضغط عليه، احرز هدف، وبعد كده فكر في المباراه. دي وجهه نظري لمارسيل كولر. اتمنى التوفيق للنادي الاهلي وكل جماهير النادي الاهلي. بطوله 11 باذن الله.